مرحبا. على يوتيوب من أول الفيديوهات اللي بتطلع لك عن موضوع النوم هو إنه حجم خصيتي شخص بينام 5 ساعات باليوم أصغر بكتير من المعدل الطبيعي لعمره. يا أخي حبيته هالزلمة، لأنه الإنسان عشان تعرف تخوفه لازم تمسكه من لغليغه. بدك تجذب انتباهه؟ قل له يا أخي عندك مستوى التستوستيرون بصير كأنك أكبر من عمرك ب10 سنين. جذبت انتباهك وانتباهك؟ جميل. Guys, this is my mom's YouTube channel and you have to subscribe her. She makes awesome videos. هلا سؤال ليش بننام قد يعتبر سؤال تافه لواحد ما له سالفة بيشتغل بصناعة المحتوى زيي، لكن إذا ركزت بالتفاصيل رح تكتشف إنه سؤال مهم جدا. التفاصيل. إذا بدنا نتجاهل التطور الحالي اللي خلانا تقريبا خضروات ونفترض إنه البشر إحنا تبعون البراري، بما إنه هيك السيستم تبع مخنا بيشتغل، ولا نفرض إنك كنت محظوظ جدا جدا الله يعطيك ألف صحة وعشت لل80، بدك تنام 7 ساعات باليوم، يعني من بين كل حياتك بدك تعيش 25 ل 30 سنة أنت عبارة عن مغيب تقريبا ميت، هجم عليك ضبع، فح فيك ثعبان. أبدا، فكر فيها، خلال هاي الفترات انت تقريبا ميت، لا بتسمع ولا بتشوف ولا بتشم ولا بتتواصل ولا بتتفاعل مع الأحداث اللي حواليك، يعني لا عم تجمع أكل ولا عم تتحركش بمزز عشان تتكاثر ولا عم تقدر تحمي عيلتك ومجموعتك من أي هجوم جاي من برا، ما فيش أي فايدة من أمك حضرتك. طب كيف زبطت مع الطبيعة إنها تعمل إشي خطير جدا على بقائك زي هيك وتفقدك الوعي لساعات طويلة كل يوم؟ ثم إنه النوم لا يعتبر بس شغلة مهمة، لكنه محفور بالDNA تبع جميع الحيوانات من فترة طويلة جدا، تقريبا من بداية الحياة. شو هي هالفائدة التطورية العظيمة لدرجة إنها أهم لنجاتك من الصحيان المتواصل؟ هلا علماء التطور حيرهم هذا الموضوع كتير، لكن كل ما حاولوا يدرسوا الموضوع أكثر بيكتشفوا إنه النوم مش بس فقدان وعي، لكنه عبارة عن دورة تانية متكاملة من وظائفك الحيوية، والأحداث اللي بتصير فيها أساسية جدا لدرجة إنها تطوريا أفيد من الصحيان. برضو كيف يعني؟ أول إشي خلينا نشوف النظريات اللي بتفسر ليش بننام. نظرية الخمول Inactivity Theory. خد هذا الكائن مثلا، هاد يعني انضربها القرد سرعته ما بتتجاوز 45 كيلومتر بالساعة، وعيونه صغار يدوب بالنهار بشوف فيهم، يعني بالليل ما رح يعرف يشوف قدامه، واسنانه صغار كمان، وبركض على رجلتين، يعني كل الكائنات اللي بتصطاد بالليل أقوى وأسرع منه، يقعد يتصرمح لي بالأرجاء ويجيب مفترسين. لا حبيبي، نام. بمعنى آخر، هاي النظرية بترجح إنه النوم بالليل أفيد لبعض الكائنات في بيئتها وحسب قدراتها. نظرية تانية هي نظرية حفظ الطاقة Conservation of Energy. إذا الحياة إلها شعار فهو البقاء للأفضل. بس شو يعني البقاء للأفضل؟ الحياة مهمتها الأساسية هي استخدام الطاقة المتوفرة بأفضل كفاءة وفائدة للبقاء. نظرية حفظ الطاقة بتقولك بنيم الكائن عشان أوفر باستهلاك الطاقة الموجودة عندي، فبنيمه أوقات خلال اليوم، ولما تيجي توفر طاقة أكيد بدك تختار الأوقات اللي ما بتستفيد منها، الأوقات اللي كفاءتك فيها بتكون أقل للصيد أو تجميع الأكل. يعني البشري مثلا أفيد له أنه يوفر طاقة بالليل، مع هيك في كتير حيوانات ليلية. بشكل عام البقاء للأصلح سواء ليلي أو نهاري. 3. نظرية الترميم والتجديد Restoration Theory. بتقولك هاي النظرية إنه لما تنام بتتجدد الخلايا وبتترمم وبتصير أقوى وأحسن. بتحس هاي النظرية كليشيه لبين ما تفوت بالتفاصيل، وطبعا أي إشي بدنا نعرفه شو بنعمل؟ بنجيب كمشة حيوانات مسخمين وبنشتغل فيهم. العلماء جابوا حيوانات وحرموهم من النوم تماما، خلال أسابيع هاي الحيوانات فقدت وظائف جهازها المناعي تماما وماتت. وفي أدلة قوية جدا إنه عمليات زي نمو العضلات وترميم الأنسجة وإفراز هرمون النمو، هاي كلها عمليات بتكون بقمتها بوقت النوم. لحد الآن كلام جميل، بس لسه ما نفش قلبنا، بدنا نظريات أعمق، والعمق يتناسب طردياً مع الدماغ، وبالتحديد مع قدرة الدماغ على تغيير نفسه. هلأ كل الحيوانات اللي عندها دماغ في عندها نوعاً ما قدرة إنها تغير من دماغها، بس على الأغلب هذا الحكي بيكونوا هم كتير صغار. أما إحنا البشر فالدراسات لقت إنه عندنا مرونة دماغية رهيبة جداً مقارنة بالحيوانات التانية، والمرونة مهمة جداً للتعلم. عشان هيك مستحيل تقدر تعلم بسة تريكس مثلا،
بس مع العمر بتقل المرونة. يعني تتعلم سويدي وانت طفل أسهل بكتير من وانت قربت الثلاثينات وويلك تعمل براكتيك أحسن ما يطلعوك من السوسيال. يعني موضوع معقد. فمع تقدم العمر مخك ببلد، زي كيف المعجونة أول ما تشتريها بتكون طرية ومحلاها، بعدين بعد كم يوم بتخشب. بس مع هيك المرونة الدماغية شغلة مهمة جدا جدا وبتصير في مخك طول الوقت. لكن الدراسات اللي انعملت لقت علاقة قوية بين المرونة الدماغية وبين النوم. هلا احنا مش كتير فاهمين العلاقة بينهم، بس عندنا معلومات كافية لناخذ هاي النظرية بعين الاعتبار. وعشان نعرف أهمية النوم لازم نتخلى عنه. مش بقولك إذا أحببت أحدا أطلق سراحه، شو بصير فيك إذا ما نمت؟ العلماء بعد ما خلصوا من الحيوانات مسكوا البشر وحطوهم في حديقة، قصدي مختبر، ممنوع يناموا طول الليل بدون أي مساعدة خارجية، حتى قهوة ممنوع. بعد ما سهروهم طول الليل عملوا عليهم اختبار إنه في مهمة لازم يتعلموها، اللي بين معاهم إنه قدرتهم على التعلم قلت 40%، لأنه لقوا منطقة الهيبوكامبس اللي هي المحطة المركزية للذاكرة، لقوا إنها تقريبا مش شغالة. يعني حرفيا أنت غير قادر على تكوين ذكريات جديدة إذا ما نمت. نعتبر مخك كمبيوتر. الكمبيوتر شو بيعمل؟ بيستقبل المعلومات، بعدين بيعالج هاي المعلومات، يعني بيقرأها، بيعرف إيش فيها، شو لازم نعمل فيها، وين نحطها، وهكذا. تمام. مخك عاد عامل نفس الإشي بالضبط. خلال النوم العميق مخك بيكون مهبرج، كرنفال من الإشارات الكهربائية اللي بتنطلق بمناطق كتيرة بدماغك. هاي العملية بيعتبروها العلماء information processing، يعني معالجة بيانات لكل الأحداث اللي صارت معك خلال اليوم أو الأشياء اللي تعلمتها. الأدلة عم بتبين إنه كأنه جسمك ومخك بيمارس حياته الطبيعية بالنهار، كل شيء تمام، بعدين بينام. ليش؟ لأنه خلص سكرنا اليوم، باي باي، تعالوا بكرة بشوفكم، خليني أشوف شو في عندي عضلات، شو في عندي أنسجة بدها ترميم، شو في عندي أعداء بدهم أتنشن، شو في عندي ذكريات تعلمتها، إيش أعمل فيها، وين أخزنها. وبكرة الصبح بنرجع بنفتح وكل شيء تمام. وضروري جدا جدا نسكر كل يوم، وإلا البيت هيتطربق على دماغ أهالينا. إذا خايف تضيع وقتك بالنوم فضروري تفكر وتصحى على حالك وتنام، لأنه نوم ساعة بس أقل من حاجتك برفع احتمالية إصابتك بأزمة قلبية 24%. إذا ما نمت كفاية بضعف جهازك المناعي والعصبي والتنفسي والهرموني والهضمي والتناسلي. كمان بتزيد احتمالية إصابتك بالزهايمر. مش بيحكوا بس تختير بتبطل تنام، بالتحديد بموضوع التقدم بالعمر والخرف والزهايمر لقوا ارتباط مباشر بينهم وبين فقدان القدرة على النوم لفترات كافية عند الناس الكبار بالعمر. كمان بس ما تنام بتجوع أكتر وبتاكل أكتر من حاجتك بكتير. هذا غير إنك بتبلد وبتبطل تعرف لا تستقبل ولا ترسل، الهيبوكامبس بتكون مسكرة. وفوق كل هاد ممكن تتوتر أو تكتئب أو تتجن أو تدهور صحتك النفسية والجسدية. هاي ما بدها علماء يحكوا فيها. أنت وانت نعسان. النوم محفور بحمضك النووي لدرجة إنه في 22 ألف خلية عصبية في مخك بيشتغلوا ساعة، مسؤولين عن الحفاظ على إيقاع الساعة البيولوجية تبعتك. ومدة اليوم على هاي الساعة هو 24 ساعة وشوي، يعني ضابطين أكثر مع المريخ من الأرض. هاي الساعة متبعة مع البيئة وبتعدلها على التكة. عم بيوصلني إشارات من العين إنه الضوء خف، معناته الشمس غابت، وبرضه الضجة حوالينا خفت كتير، وبلش صوت الحيوانات الليلية يطلع. خليني ألحق أهديه وأروقه. فبينزل ضغط الدم وبيبطأ قلبك، وبعد الغروب بيبلش جسمك يفرز هرمون اسمه الميلاتونين. الميلاتونين بيهديك وبيخليك صاحي بس هادي، يعني مش زي الصبح، مخدرات يعني من باب المكافأة. لما يكون روتينك منظم الساعة البيولوجية عندك بتشتغل تمام لدرجة انك بتصير تصحى قبل المنبه. طبعا قبل ما تصحى ببلش جسمك يصحصح فيك، بيرفع لك هرمون الكورتيزول واللي هو هرمون التوتر والقلق عشان يزيد النشاط والطاقة وتفز الصبح نشيط عشان تلحق تنسخ جينات. حاجة غريبة يا أخي. أعتقد واضح من الحياة إنه النوم عندها خط أحمر، بس مش كتير ملتزمة بالمواعيد صراحة. يعني حتى بين البشر جينيا في نوعين من الناس، يا العصافير
اللي بيصحوا الصبح نشيطين ومركزين وكل شيء تمام، يا الخفافيش هدول اللي مخهم بس بنشط بالليل وبصحوا كل يوم الصبح على وشك ارتكاب جريمة، لأنه منطقة الفص الصدغي الأمامي بتكون تقريبا عندهم مش شغالة الصبح. هلا زمان كان لازم يضل أكم من حدا صاحي عشان يحرس المجموعة بالليل، هدول عاد بضلوا صاحيين بالليل ومتنشطين عشان الباقيين يناموا، وبس يصحوا هدول بيناموا هدول، وهكذا. إذا أنت وطواط فسلالتك تنحدر من هدول المسخمين اللي خلوهم يسهروا بالليل، وهذا الاشي كتير متعودين عليه بكل مكان بالعالم. حتى لهلا في شفت ليلي لأقلية من الناس عشان تضل السيستم الحضاري والعجلة شغالة. طيب أعتقد بكفي تنظير، حكينا كتير عن النوم، خلينا نخش في المفيد. مدام هالقد النوم جوهري، كيف بنقدر نحافظ على روتين نوم صحي في ظل تداعيات عصر الانترنت وتجاهل الدوام العالمي التام لهاي الاختلافات بين البشر؟ شو بدك تعمل؟ بدك تتبع اشي اسمه سليب هايجين او النظافة النومية. هلا بشكل عام الرياضة وتنظيم الأكل هم أهم إشي لكل إشي قبل ما نبلش بأي إشي، وبما إنه إنتاج الميلاتونين مرتبط بالعتمة فخلي الإضاءة عندك بالليل خافتة وضعيفة. حاول كمان لا تجيب معاك الموبايل على التخت السرير، يعني بعرف الموضوع صعب بس على الأقل حاول خصص نص ساعة قبل النوم بدون إلكترونيات. شغلة تانية مهمة جدا واللي هي تحديد مواعيد النوم. كل يوم بدك تقوم من النوم بنفس الوقت وتنام بالليل بنفس الوقت. حتى لو ما عرفت تنام فوت على التخت على الموعد واقعد بدون موبايل. أشوف شو بدك تعمل، كلها نص ساعة ساعة ولا انت نايم. مع الوقت ساعتك البيولوجية رح تنتظم، بس طول ما انت مش منتظم هي كمان رح تضل فايتة بالحيط زي حياتك. اشي تاني هو انك تبعد عن المنبهات. المنبهات بتعطيك شعور وهمي بالنشاط لانها حرفيا بتجمع لك التعب لفترة وبتمنعه عنك، بس لما تروح مفعولها ترمي كل التعب عليك فجأة. شخصياً إشي ساعدني كتير هو التأمل والالتزام بجدول ثابت. وبالنهاية لازم نحكي عن السنوز. اوعى تكبس كبسة السنوز، هو ما حدا فينا راح يستفيد من هاي المعلومة، بس ما على الرسول إلا البلاغ. السنوز بفوت جسمك بحالة اسمها القصور النومي، زي بالفيزياء. بدك جرافة تحركك لأنه السنوز بيخربط كتير الإشارات تبعت الصحيان والنوم بجسمك. بالنهاية بتمنى لكم نوم سعيد هنيء مليء بالأحلام السعيدة. إذا بتحبوا المحتوى اللي بعمله وحابين تساعدوني تقدروا تدعموني على باتريون. كمان على باتريون كل شهر رح نعمل لايف سيشن نتناقش فيها مع بعض إحنا الباترونز بأشياء لها علاقة بالعلم بالحياة، يعني ندردش. إذا مهتمين بالموضوع رابط الباتريون بتلاقوه بصندوق الوصف. سلام. طيب فيش داعي نحكي موضوع القناة وإنه لازم تعمل سبسكرايب وتخلي الجرس يرن إلى آخره، بصراحة لازم أذكرك إنك تشوف أو تشوفي الفيديوهات التانية. يا أخي اسرحي بخيالك.